السلام عليكم متتبعي قناة نصائح ماريا المنزلية. كنتمنى ان شاء الله القاكم لا فيديو ديالي بأتم الصحة والعافية. اليوم ان شاء الله فيديو جديد على القناة وفلوق جديد في مدينة جديدة. اليوم غناخدكم ان شاء الله معايا في جولة في الطبيعة ووسط الغابة، وحنا في طريقنا ان شاء الله لمدينه ازمور اللي غادي تشوفوا معايا. غادي نديكم لواد ام الربيع، غادي نقوموا بزياره تما وتشوفوا داك المنظر تما وتشوفوا الواد ام الربيع. بصراحه اللي منظر اللي زوين بزاف. كنتمنى ان شاء الله الصيف دابا، نتمنى انكم تجوا تزوروا مدينتكم، ومرحبا بالجاليه اللي غادي تجي تزور بلادها باذن الله. مرحبا والف مرحبا. كنتمنى يا رب تحيد علينا هذا الوباء، وان شاء الله ترجعوا لبلادكم، وحتى اللي في المغرب ان شاء الله يزوروا المدن ديالهم ويشوفوا الحباب والاصدقاء. فبقوا معايا ان شاء الله مع هذا لا فيديو اللي كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. ما تنسونيش بطبيعه الحال بتشجيعاتكم باللايكات، واللي مازال ما تابونا يدخل عندنا. مرحبا والف مرحبا، هذه قناتكم، قناه للجميع. مرحبا بكم، وخليكم مع تتمه الفيديو، ما نطولش عليكم. كنتمنى انكم تشاهدوا الفيديو حتى الاخير.